بسم الله الرحمن الرحيم. معكم زميلكم عبد الرحمن زيتاوي, internal medicine specialist and working as a senior clinical fellow in respiratory medicine in University Hospital of Birmingham. استكمال المحاضرة السابقة كانت عن ال critical care management of patients with COVID-19. بعمل هاي المحاضرة اللي هي mechanical ventilator management of ARDS principles and simulation. هاي المحاضرة راح تكون موجهة لزملائنا الأطباء وأيضا زملائنا الممرضين عن ميكانيكال فنتليتر مانجمنت، لانه الميكانيكال فنتليتر مانجمنت بتعتمد على مدى معرفتنا بالبرنسبل اوف ميكانيكال فنتليتر والباراميترز وايش ممكن اي سيتنجز لما نعملها شو ممكن يتغير على الفنتليتر، كمان اللي هي ممكن الالارمز اللي بتبين عنا على الفنتليتر، وهاو الميديكال ستاف be aware to manage these patients and keep them safe and away from the complications and serious consequences. المحاضرة راح نبدأها إن شاء الله بنتكلم أول إشي عن principles of lung mechanics and how we breathe. الموضوع الثاني راح يكون عن principles of mechanical ventilator with its different modes، وراح يكون في عنا تركيز على بعض المودز اللي راح نحتاجها في الميكانيكال ventilator management of ARDS. الاشي الثالث راح يكون principles of how to manage patients with ARDS، وبالنهاية راح يكون في عنا mechanical ventilator simulation session، بمعنى راح يكون في عنا simulator او راح يكون في عنا سيناريو لمريض with severe ARDS، وراح نعرف كيف راح نحط لهن البيست settings لهذا المريض. بالبداية مثل ما بنعرف انه الميتابوليزم in our body بيحتاج عنا الاكسجين لحتى بالاخر ينتج عنا ال ATP بلس لازم يكون في عنا من الويست برودكتس اللي هو CO2 لحتى نحافظ على ال partial pressure of the oxygen and the CO2 ب values اللي هي تحافظ عنا على الميتابوليزم. بنفس الوقت احنا لحتى ما يصير في عنا build up لل CO2 اللي هو الويست برودكتس راح نحتاج نعمل اللي هو الفنتليشن عن طريق اللونجز. هلا لحتى نعرف اول شيء الفنتليشن هو بيعتمد على شغلتين اساسيات، هي بتعتمد عنا كم عنا في عنا تايدال فوليوم، بمعنى اللي هو التايدال فوليوم هو الحجم الهواء اللي بنحتاجه خلال الريستنج، سواء ايذر بالانسبيريشن او اللي هو الفوليوم اللي احنا بنطلعه خلال الاكسبيريشن. والاشي الثاني اللي هو بيعتمد عنا على الريسبيراتوري ريت، بمعنى اللي هو المينت فنتيليشن ايكوال اللي هو التايدال فوليوم ملتبلاي بالريسبيراتوري ريت. كل ما احنا بنعمل اللي هي الفنتيليشن، بمعنى احنا هيك بنحافظ على انه يدخل عنا الاكسجين ويصير في عنا ديفيوجن للاكسجين to the blood. الاشي الثاني بنعمل washing out لل CO2 from the blood to outside. اذا صار في عنا اللي هو قل عنا التايدال فوليوم او قل عنا الريسبيراتوري ريت، ما دام انه الفنتيليشن بتناسب طرديا مع التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت، اذا قل عنا واحد ايضا التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت معناها هيك احنا راح يقل عنا الفنتيليشن، واذا زادت راح يزيد عنا الفنتيليشن. بمعنى اذا مثلا قل عنا هاي الارقام ايضا التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت، ممكن يصير في عنا لما يصير في عنا هايبو فنتيليشن بصير في عنا هي بيلد اب لسي او 2. سي او 2 مثل ما احنا بنعرف انه هو بيعمل عنا البيلد اب للسي او 2، ممكن يدخل المريض بريسبيراتوري اسيدوسيس، واللي هي يعني هيك راح تتاثر عندنا البي اتش ان ذا بلاد. بمعنى اول شيء نورمال البي اتش هي بتوين 7.35 to 7.45. عادة اذا كان صار في عندنا اللي هو الكونسيكونسز فور سيفير ريسبيراتوري اسيديميا مينلي لما يكون عندنا البي اتش less than 7.25. هلا لحتى احنا بشكل طبيعي لحتى احنا نعرف نتنفس، معنى بدنا ناخذ اللي هو الهواء او from outside to the lung، لازم يمشي اللي هو الهواء الجاز flow from through the mouth and the airways to the lung to the alveoli. normally خلال spontaneous breathing
لازم يكون في عنا اللي يكون في عنا بريشر جريدينت، بمعنى اللي هو هذا الهواء ينتقل من البريشر اللي هو الاتموسفيريك بريشر تو انسايد. لحتى ينتقل الهواء مثل ما احنا بنعرف انه هو الهواء بينتقل من الضغط العالي للضغط الواطي، معنا لازم احنا نحافظ على البريشر انسايد below the atmospheric pressure. هلا بالبداية في عنا الترانس اير واي بريشر. ترانس اير واي بريشر هو الفرق الضغط ما بين اللي هو from the outside الاوبننج بريشر للانسايد اللي هو الالفيولار بريشر. ترانس اير واي بريشر بريشر ديفرنس بين ذا اير واي اوبننج اند ذا الفيولس. هذا الهواء اللي بده ينتقل عندنا from high pressure to low pressure راح يكون في عندنا مقاومة له، راح يكون في عندنا الريزيستنس لهذا الهواء اللي هي راح يكون ريزيستنس بالايرويز. الاشي الثاني اللي هي راح تكون في كمان ريزيستنس حسب اللي هي كم في عنا اللنج كومبلينس، كم هي كم في عنا ليوني باللنج لحتى تستوعب هذا الهواء. يعني اذا كان في عنا مثلا برونكوسبازم بالايرويز، او مثلا كان في عندنا ستيفنس في اللنج مثل مرضى الاي ار تي اس، او كان في عندنا زاد هذا الضغط اللي هو الانترا الفيولار بريشر بسبب اكسترنال كومبريشن. ممكن يكون اكسترنال كومبريشن من الريب كيج مثلا زي الناس اللي عندهم كايفوسكوليوسيس، او كان في عندنا اللي هو بسبب سيفير موربيد اوبيزيتي اللي هو بتقلل عندنا من الكومبلينس تاعت الجست وول، وبالتالي بتأثر على الكومبلينس اوف ذا لونج. او اذا مثلا كان في عندنا increase in intra abdominal pressure اللي هو بالتالي بيأثر على الانترا thoracic pressure زي مثل الناس اللي عندهم السايتس. هذا اللي هو الاير فلو راح يكون في عندنا يواجه عندنا مشكلة خلال اللي هي الريزيستنس خلال الايرويز and even the lung. الاشي الثاني اللي بدنا نعرفه انه هلا هاي اللنج كيف انها بدها تحافظ على انه يكون في عندنا الانترا الفيولر بريشر اقل من اللي هو الماوث بريشر. اول اشي اللي هو الانترا بلورال بريشر مكان البلورا مثل ما احنا هون شايفين. هاي هي تقريبا هي بتكون اصلا نورمالي نيجاتيف خلال الانسبيريشن اند ايفن اكسبيريشن. ليش بيكون نيجاتيف؟ لحتى اللي هي بالانسبيريشن هون بصير في عندنا اللي هي نيجاتيف ريلاتيفلي للاوبننج بريشر، معناتها بزيد عندنا من اللي هو الاير فلو. الاشي الثاني اللي هو يكون في عندنا خلال الاكسبيريشن، لما يصير في عندنا اكسبيريشن بقل حجم اللنج، معناها وبصير في عندنا اللي هو خلال بصير عندنا اللي هو عندنا الاكسبيريشن. هلا بنفس الوقت لازم ما يصير في عندنا كومبليت اللي هو الاكسبيريشن لكل الهواء الموجود جوا اللنج، لازم يضل في عندنا ريسيدوال فوليوم. هذا الريسيدوال فوليوم اللي هو بحافظ عندنا على اللي هو مثل داخل الالفيولاي، هذا اللي بحافظ عندنا على انها تضل في عندنا مينتيننج الالفيولار انفليشن. بشكل هلا الاشي الثاني بدنا نحكي اللي هو في عندنا غير الترانس اير واي بريشر اللي حكيناه، ترانس بالمونري بريشر اللي هو فرق الضغط ما بين اللي هو ما بين الالفيولاي اند بلورا. بشكل طبيعي اللي هو خلال داخل البلورا هو تقريبا بيكون ماينس، اللي مثل ما احنا شايفين هنا ماينس 10 سنتيمتر H2O، وهذا خلال الانسبيريشن، وخلال الاكسبيريشن بينزل لحد اللي هو الماينس 5، وهو هذا اللي بيأثر عنا على الانترا الفيولار بريشر اللي هو اللي بزي اللي يعني بتنتقل اللي هو الانترا الفيولار بريشر من الماينس لحد اب تو 5 سنتيمتر H2O لحتى نعمل الاكسبيريشن، لحتى يكون في عنا البريشر اللي هو داخل الالفيولاي a little bit more than the atmospheric pressure. كيف بدنا نحافظ على اللي هو هذا النيجاتيف بريشر داخل الالفيولاي لحتى خلال احنا نعمل الانسبيريشن
لازم نعمل اللي هو خلال الانسبيريشن بنعمل chest wall expansion. chest wall expansion اللي هو اللي بيعتمد بشكل اساسي على المين انسبيراتوري ماسل اللي هي diaphragmatic muscle، اللي هي بعد ما يصير في عندنا contraction المسل للديافرام بزيد عندنا الشيست وول الاكسبانشن. ومثل في قانون بويلز لو، هذا القانون بويلز لو انه بمعنى لما يزيد الحجم بقل الضغط. يعني بمعنى مثلا لو احنا حطينا 1 لتر داخل البالون صغير، وهذا اللتر نفسه حطيناه داخل هو البالون الكبير، الضغط اللي هو داخل هاي البالون الصغير بيكون اعلى من الضغط داخل البالون الكبير. كمان مرة على هاي الصورة هون عنا اللي هو الانسبيريشن، ومثل ما حكينا اللي هو خلال الانسبيريشن بيزيد عنا الشيست وول اكسبانشن، ومعناها بيزيد عنا النيجاتيفيتي، وهيك بخلي الغاز فلو من الضغط العالي اللي هو اوبننج بريشر للضغط الواطي هو النيجاتيف بريشر. وهاي هي اللي بنتقل اللي هي انترا بلورال بريشر بكون عنا من ماينس 10 اللي هو خلال الانسبيريشن عندنا بقل عندنا الانترابلمونري بريشر لحد اللي هو من لحد ماينس 5. خلال الاكسبيريشن بزيد عندنا الانترابلمونري بريشر، لانه هنا احنا قل عندنا الحجم الانترا ثوراسيك خلال نفس الثوراسيك بريشر الفوليوم، معناها بقل عندنا بزيد عندنا انترا ثوراسيك بريشر، وهيك بصير في عندنا لحتى يطلع الهواء اوتسايد ذا لنج بده يرتفع عندنا الضغط لاب تو بلس الانترابلمونري بريشر اب تو بلس 5، يعني اللي هو تقريبا اعلى بشكل بسيط من اللي هو الاتموسفيريك بريشر. هون في عنا مصطلحين اللي هي لللنج كاركترستكس. فيرست اللي هي الكومبلاينس، والشيء الثاني هو الريزيستنس. الكومبلاينس اللي هو اللي بيوصف لنا the relative ease with which the structure distance، يعني كم انه سهولة يكون في عنا يصير في عنا inflation of the lung. وهي هي بتعتمد عنا كم في عنا اللي هو التايدال فوليوم تقسيم اللي هو الديفرنت ان بريشر. ايش يعني الديفرنت بريشر؟ اول اشي مثل ما حكينا الكومبلاينس اللي هي بتقيس عنا ايش كم هي الالفيولاي بتستوعب الهواء، معناها لازم نعرف شو هم الضغط اللي داخل الالفيولاي. في عنا تو بريشرز داخل الالفيولاي. اول اشي اللي هو الضغط اللي هو الزيرو لاين. الزيرو لاين اللي هو الاند اكسبيراتوري بريشر، او بالجهاز الفنتليتر بسموه اللي هو البيب بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. هذا اللي هو الرقم الزيرو اللي خلال الانسبيريشن والاكسبيريشن دائما موجود، ودائما موجود خلال كل السايكل، وداخل الالفيولاي بحافظ انه الالفيولاي تضل ريكروتد وتضلها انفليتد، ما يصير في عنا فيها كولابس او اتلكتسس. الاشي الثاني الضغط الثاني اللي داخل اللي بيكون عندنا داخل الالفيولاي اللي هو الضغط اللي هو في الاند اوف انسبيريشن اللي هو بسموه عندنا بلاتو بريشر. يعني خلال الاند اوف انسبيريشن في عندنا اول اشي الضغط البلاتو اللي هو بينتج عندنا من خلال الفوليوم او ارتدى الفوليوم لما بيدخل عند داخل الفيولاي، وهذا الفوليوم بده خلال انسبيريشن هذا الفوليوم بده يعمل ضغط. هذا الضغط اللي هو بسموه بالاند اوف انسبيريشن بلاتو بريشر، ناقص اللي هو الضغط اللي دائما موجود اللي هو البيب بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، او اللي هو الزيرو لاين. هلا الكومبلاينس هنا بتعتمد كم عندنا تايدال فوليوم تقسيم هذا اللي هو الفرق ما بين البلاتو والاند اكسبيراتوري بريشر. بمعنى كل ما احنا كل ما يصير في عندنا اللي هو زاد عندنا البيب، يعني اذا كان احنا زاد عندنا البيب معناتها احنا بنقلل من اللي هو المقام، وهيك معناتها بيزيد عنا من الكومبلاينس. لهيك احنا خلال بالميكانيكال فنتيليتر لما بنزيد البيب بيزيد عنا ريكروتمنت اند الفيولر انفليشن، معناتها هيك بيزيد عنا من الكومبلاينس لللنج، وبتزيد عنا اللي هي استطاعة اللي هي اللنج
تكوب with the volume، او يصير في عنا اسهل لحتى يصير فيها ديستنشن. نورمالي اللنج كومبلاينس تقريبا بتختلف ما بين ميل اند فيميل، بتختلف خلال الورك اوف بريدنج تبعنا either at rest or at exercise، لكن بشكل عام هي تقريبا ما بين 50 to 170 مل بير سنتيمتر S2O. الاشي الثاني اللي هو الريزيستنس. الريزيستنس اللي هي measurement of the frictional forces that must be overcome during breathing. بمعنى هاي شو في عنا مقاومة داخل هذا التيوب او داخل اللي هو الايرويز، كم عنا مقاومة بتحدد عنا اللي هو الجاز فلو. بمعنى احنا لما بدنا نيجي ننفخ مثلا بالون وبنعطي ضغط عالي هو عند الماوث بريشر لحتى يصير في عنا ينتقل الهواء منا لداخل البالون، وهذا داخل البالون نفسها بده يكون عندنا اللي هو اقل من الماوث بريشر لحتى ينتقل الهواء. اول اشي. الاشي الثاني اذا كان نفسه مثلا البالون كان ثيكنس للبالون يكون عالي، يعني هاي بزيد عندنا ريزيستنس، معناتها احنا بدنا ضغط اعلى لحتى احنا ننفخ هذا البالون. وبنفس الفكره لما يكون في عندنا خلال الرئه مثل ما حكينا اللي هو مثلا في امراض معينه مثلا يصير في عندنا برونكوسبازم بزيد عندنا ريزيستنس. هلا قانون الريزيستنس اللي هو بيعتمد عنا على اللي هو كم في عندنا فرق ضغط ما بين اللي هو بدايه الايرواي لنهايه الايرواي على تقسيم الفلو، كم اللي هو سرعه الانسياب الهواء. بمعنى اذا الريزيستنس اللي هي ايكوال للبيك انسبيراتور بريشر اللي هو اعلى ضغط موجود عندنا، اللي هو راح يكون لو احنا بدنا نشبهها اللي هو خلال اللي هي الماكسيمم اللي هي اوبننج بريشر خلال مثلا او الماوث بريشر ماكسيمم انسبيراتور بريشر، ناقص اللي هو at the end of inspiration شو الطرف الثاني يعني هذا الطرف اللي هو احنا هون عندنا فيه عندنا الماكسيمم انسبيراتور بريشر، والطرف الثاني اللي هو عندنا في نهايه الانسبيريشن اللي هو قبل ما ندخل داخل الفيلاي اللي هو عندنا البلاتو بريشر. هذا اللي هو هذا اللي هو بيحدد لي الريزيستنس تقسيم كم في عندنا الفلو. بمعنى اذا كل ما احنا بزيد عنا الفلو، اذا زاد عنا هون المقام بده يقل عنا اللي هو الريزيستنس. وهاي احنا لقدام بالميكانيكال فنتيليتر مانجمنت مثلا الناس اللي عندهم سيفير ازما اكسسربيشن او سيفير سي او بي دي، يعني بيكون في عندنا مشكله عندنا بالايرويز، وهي الايرويز بيكون في عندنا اللي هي ناروينج ايرويز وزايد فيها ريزيستنس. فمعناها احنا لازم احنا نحط من الباراميترز على الميكانيكال فنتيليتر ان نكون عندنا هاي فلو. كل ما احنا بده يقل عنا الفلو، اذا كان عنا قل الفلو راح يزيد عنا اللي هو الريزيستنس. يعني في بعض المرضى اللي هم لما نيجي نعملهم اللي هو مثلا بالاي ار دي اس لازم يكون عندنا من الباراميترز اللي احنا بنعملها بيكون عندنا لو فلو بالاي ار دي اس. بمعنى كل ما هيك معناها هذا المرضى راح نتوقع انه راح يزيد عندنا الريزيستنس، بمعناتها راح نتوقع انه يزيد عندنا اللي هو البيك انسبيراتور بريشر. بشكل عام المرضى اللي هم انتوبيتد تقريبا الريزيستنس عندهم 6 سنتيمتر S2O per liter per second or higher. هاي لانها بتعتمد عندنا هدول المرضى الانتوبيتد على حسب الدياميتر للاندوتريكال تيوب. كل ما احنا قل عندنا الدياميتر معناها احنا راح يزيد عندنا الريزيستنس. مثل ما الواحد نتخيلها لما ننفخ داخل اللي هو البالون يكون مثلا دياميتر اعلى ولا اقل، يعني بيزيد بيأثر عنا على كم في عنا ريزيستنس خلال ما احنا بننفخ. هاي اللي هي بتوضح لنا نتخيل انه هاي مثلا هاي الايرويز، وهاي اللي هي داخل هاي الالفيولاي، هاي داخل الالفيولاي اللي هي من لانج كاركترستكس اللي هي الكومبلاينس، كم انه هاي راح يكون في عندنا الفيولار ديستنشن اند انفليشن. والشيء الثاني هون الايرويز اللي هي راح يكون في عندنا تو بريشرز اللي هي بيك انسبيراتور بريشر اند بلاتو بريشر.
تمام. هون في عنا سؤال: an intubated 36-year-old woman diagnosed with pneumonia is being ventilated with اللي هو هنا أعطانا كم tidal volume نص لتر. peak inspiratory pressure 24 سنتيمتر S2O. peak inspiratory pressure. plateau pressure is 19 سنتيمتر اللي هو plateau pressure اللي هو الضغط at the end of inspiration. The inspiratory gas flow is constant at 60 liter per minute. يعني الجاز فلو اللي هو أو بوحدة ثانية per second اللي هو 1 liter per second. What are the static compliance and airway resistance؟ static compliance مثل ما احنا عرفنا انه اللي هي بتعتمد عنا كم عنا tidal volume اللي هو ال 500 تقسيم اللي هو two different pressures. اول بريشر اللي هو داخل اللنج اللي هو في اللي هو عنا البلاتو اللي هو في نهاية الانسبيريشن ناقص اللي هو الضغط اللي هو الزيرو لاين اللي هو البيب. وهنا احنا مثل ما احنا شايفين بالسؤال انه البيس لاين بريشر البيب هون عندنا كم؟ زيرو. معنى 500 تقسيم اللي هو البلاتو بريشر اللي هو 19 سنتيمتر ماينس زيرو 500 على 19 26. معنى الستاتيك كومبلاينس 26. شو معناها؟ انه هاي فيري لو الكومبلاينس. مثل ما حكينا احنا نورمالي ممكن اللي هي من 50 لحد 170 تقريبا اللي هو يعني اللي هي النورمالي تقريبا اكثر من 65 الكومبلاينس. وكل ما انه بتقل الكومبلاينس معناتها بتزيد عندنا الستيفنس اوف ذا لنج. يعني خصوصا المرضى اللي هم الاي ار دي اس بيكون عندنا اللي هي الكومبلاينس اقل من 35. ريزيستنس اللي هي مثل ما حكينا الريزيستنس اللي هي كل بتعتمد على الضغط اللي هو في اول وفي نهاية اللي هو الايروي تقسيم الفلو. الضغط اللي هو في اول الايرويز اللي هو البيك انسبيراتور بريشر اللي هو عندنا هنا 24 ماينس اللي في نهاية الايروي اللي هو البلاتو بريشر اللي هو نهاية الايروي قبل بداية اللي هي الالفيولاي اللي هو البلاتو بريشر اللي هو احنا عندنا 24 ماينس 19 تقسيم الفلو. كم الفلو عندنا؟ اللي هو عندنا 1 لتر بير سكند يعني اللي هو عندنا بيطلع بالاخر 5. هنا في عنا اللي هو شو انواع اللي هو الميكانيكال فنتيليشن. في عنا two types of mechanical ventilation: negative pressure mechanical ventilation and positive pressure mechanical ventilation. إذا بدنا نرجع بداية أول ما صنعوا الميكانيكال فنتيليترز هي كانت تقريبا بين سنة بحدود 1940 ل 1950. كان في عنا اللي هو كان في مرضى كثار اللي هم في عندهم ويكنس في الريسبيراتوري ماسلز اللي هم كانوا سكندري للمرضى اللي هم عندهم شلل الأطفال أو البوليو. هدول المرضى لحتى انه يحاولوا انه يعرف هذا المريض يتنفس اعتمدوا على الفسيولوجي how we are breathing. كيف احنا بنتنفس؟ احنا مثل ما احنا شرحنا بالاول احنا لحتى احنا نعرف نتنفس لازم احنا نعمل اللي هو نزيد من الشيست وول اكسبانشن لحتى اللي حكيناها القانون بويلز لو اللي هو زاد الحجم بقل الضغط. فمعناتها زاد chest wall expansion معناتها عملت انا نيجاتيف بريشر اوتسايد. اذا عملت في عنا نيجاتيف بريشر معناتها داخل اللنج يكون في عنا نيجاتيف بريشر معناتها راح يصير في عنا الجاز فلو from the atmospheric into the lung. وهيك نفس الشيء المبدأ هذا اللي بيعمل هو نيجاتيف بريشر فنتيليشن او بسموه هي ايرون لانج. ايرون لانج يعني بيكون في عندنا اللي هو الثوركس والانتاير بودي بيكون انسايد الكونتينر. وهذا في عندنا هذا الكونتينر بيكون في عندنا بيكون ويل سيلد. الشيء الثاني بيعمل نيجاتيف بريشر ويكون اللي هو راس المريض الهيد اند نيك بيكون اوتسايد اوف ذيس كونتينر. معنى اللي هو راس المريض بيكون معرض عنا للاتموسفيريك بريشر.
عملنا خلال الانسبيريشن نيجاتيف بريشر حوالين اللي هو الشيست وول، بمعنى راح يصير في عندنا مور نيجاتيف داخل الرئة، وهيك معناتها راح يدخل الهواء من الاتموسفيريك لحتى داخل الرئة. هذا اللي هو النيجاتيف بريشر فنتيليشن. هاي اللي هي رسمة توضيحية. هون في عنا هذا اللي هو البلورال سبيس، عنا مور نيجاتيف بالاوتسايد بالكونتينر، هذا معناتها مور نيجاتيف انسايد ذا لنج، وهيك راح يصير في عنا اكسبانشن ذا لنج فروم this point to this point. هذا خلال الانسبيريشن. شلنا هذا اللي هو نيجاتيف بريشر، معناتها راح ترجع اللنج للوضع الاكسبيريشن. الاشي الثاني وهو هذا اللي هو موضوعنا، اللي هو البوزيتيف بريشر فنتيليشن، اللي هو الميكانيكال فنتيليتر. هذا اول يعني تاريخيا لما صار في عندنا اللي هو صار في تطور عندنا بالطائرات، اللي هو في فترة تقريبا 1950 صار في عندنا اللي هي الطيارات النفاثة، وهذا اللي هو الطيار او الفايتر بكون في عندنا على ارتفاع عالي، معناتها بكون عندنا الضغط الاتموسفيريك بريشر بهذاك الارتفاع بيكون اقل بكثير، معناتها انه المريض او الطيار راح يحتاج انه يعمل مور نيجاتيف لحتى يحاول ياخذ الهواء from the outside. لحتى انهم يساعدوه، واوجدوا اللي هو اللي يكون في عندنا ماسك، وهذا كونكتد الماسك لحتى يعطي بريشر ويساعده انه يعرف ياخذ النفس. وهنا بلشت فكره اللي هي البوزيتيف بريشر فنتيليشن، لانه وجدوا انه في مرضى كثار احنا مشكلتنا عندهم مش بسبب اللي هم يكون في عندهم مصل او تشيست وول او المصل ويكنس، احنا مشكلتنا بنفس اللي هو الرئه. نفس الرئه في عندها ايضا بسبب انه زادت عندنا داخل فيها ريزيستنس، بسبب عندنا اير واي مثلا برونكوسبازم، او امراض مثلا اللي يكون في عندنا مشكله بالكومبلاينس، يعني معناتها صار مور ستيفنس اوف ذا لنج مثل مرضى الاي ار دي اس. هيك احنا لازم هيك بتناسب معهم اللي هو البوزيتيف بريشر فنتيليشن، يعني بمعنى بدنا نعطي اللي هو positive pressure to overcome the resistance and increasing the compliance of the lung. ايش عندنا اللي هي البريشرز اند بوزيتيف بريشر فنتيليشن؟ شو عندنا الضغط الموجود خلال ما احنا مخلين المريض على ميكانيكال فنتيليتر؟ اول اشي اللي هو حكينا عنه البيس لاين بريشر، بيب بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. هو اسمه بوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، لكن هو فعليا هو بريشر خلال الانسبيريشن اند اكسبيريشن throughout the cycle of breathing. هذا هو البيس لاين بريشر اللي هو بيحافظ عنا على ريكروتمنت للالفيولاي تضلها انفليتد. في عندنا تو بريشرز من هذا البيب. واحد هو بسموه اكسترينسيك بيب، اللي هو احنا اللي بنحدده عن طريق اللي هو نفس الجهاز الميكانيكال فنتيليتر. والشيء الثاني اللي هو انترنسيك اور اوتو بيب، يعني نتخيل انه هذا المريض اللي هو اعطينا ضغط وصار في عندنا هون يدخل عندنا تايدال فوليوم، وصار في عندنا انترابمنت للغاز انسايد ذا الفيولاي، يعني مثل المرضى اللي هم عندهم سي او بي دي او انفيزيما بزيد عندهم اللي هو ريسيدوال فوليوم، يعني خلال الاكسبيريشن ما بيطلع كل الهواء اوتسايد خلال الاكسبيريشن اوتسايد اوف ذا لنج. هذا اللي هو معناتها بزيد عندنا الفوليوم، بصير اوفر ديستندد، معناها ما دام زاد الفوليوم يعني زاد البريشر، بيكون معناها اللي في عندنا اللي هو بسموه الاوتو بيب، يعني دخل اللي هو بيكون في عندنا بيب نفسه اللي احنا حاطينه، وكمان صار في عندنا غاز فلو دخل عندنا داخل الالفيولاي، وصار في عندنا انترابد بسبب بعض الديزيزز مثل الانفيزيما، ما طلع خلال الاكسبيريشن، معناتها هذا الفوليوم راح يعمل بيلد اب للبريشر اللي هو الاوتو بيب. الاشي الثاني، الضغط الثاني هو البيك بريشر اللي حكينا، هو اللي هو the highest pressure recorded at the end of inspiration. وهو هذا مجموع two pressures اللي هو البريشر required to force the gas through the resistance of the airway، يعني كم انا ضغط لازم يعطي اللي هو جهاز الفنتيليتر لحتى اللي هو to overcome اللي هي كم الريزيستنس موجودة داخل الايرويز، and اللي هي البريشر الثاني اللي هو البريشر اللي هو ناتج عن الفوليوم اللي انا دخلته داخل الالفيولاي.
معناتها بمعنى لو احنا بدنا نشبهها مثل اللي هي الكمبريس الهواء، اللي هو كم الضغط اللي هو هاي للكمبريسر بلس كم هاي الكمبريسر بتعطي هواء، هدول مجموع هذا البريشر الاول اللي هي للكمبريسر بتاع الفنتليتر بلس الضغط اللي هو ناتج عن الفوليوم، هذا اللي هو البيك بريشر. البلاتو بريشر كمان مرة بنحكي عنه، اللي هو اللي at the end of inspiration قبل الالفيولاي، هذا هو اللي بسموه البلاتو بريشر، وهذا انا مركزين عليه كثير لانه راح نحتاجه ويكون مهم جدا في خلال مانجمنت للاي ار تي اس. هون في عنا اللي هو هذا الفيجر هون ببين عنا كم ارتفع عنا خلال الانسبيريشن، ذا هايست اللي حكينا عنه هون وصلنا البيك انسبيراتور بريشر، ولما بعدها هذا هايست بوينت، وخلال الانسبيريشن at the end of inspiration بقل عنا لنهاية الانسبيريشن قبل ما احنا نعمل اكسبيريشن، هون عنا البلاتو بريشر بعدها اللي هو ببلش عنا الاكسبيريشن. هذا هو الجزء الأول، ونحاول هلا الجزء الثاني نحكي عن ميكانيكال فنتليتر مودز.